اللهم أنت الملك لا شريك لك، والفرد لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ، حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي، وكتبت الآثار ونسخت الآجال، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت والأمر ما قضيت، الخلق خلقك والعباد عبيدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا، ونتوب إليك، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك، نحن بك وإليك توجهنا إليك. اللهم أعتق رقابنا من النار أجمعين، اللهم أعتق رقابنا من النار أجمعين، ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وزوجاتنا وذرياتنا وعلماءنا ومشايخنا ومن له فضل علينا ومن أوصانا واستوصانا بدعاء الخير، ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك، ومن أساء إلينا ومن أسأنا إليه، اعتق رقابنا من النار أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا عظيم المن، يا كريم الصفح، يا مبتدئ النعم قبل استحقاقها، يا سيدنا ومولانا ويا غاية رغبتنا، يا ملك الملوك وقفنا ببابك فلا تطردنا عن جنابك، اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء، اللهم هؤلاء عبيدك، هؤلاء عبيدك وإماؤك، وقفوا بين يديك.
يديك يرجون رحماتك يرجون رحماتك يرجون خير ما عندك. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا يا أرحم الراحمين. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. عبيدك بفنائك، إماؤك بفنائك، فقراؤك بفنائك، حضروا بين يديك يرجون خير ما عندك. اللهم ها نحن عبادك المذنبون، الفقراء المعترفون بذنوبهم المقرون بها. عجلنا إليك ربنا لترضى فارض عنا، عجلنا إليك ربنا لترضى فارض عنا. اللهم نولنا رضاك، اللهم نولنا رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تقول لنا عبادي قد رضيت عنكم، نسألك أن تقول لنا قد رضيت عنكم. اسألوني ما شئتم فلن أرد سائلكم. اللهم رحمتك نرجو، اللهم جنتك نرجو، اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم كما حسنت خلقنا، اللهم لا تشبه بالنار يا أرحم الراحمين. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك ولا شكرناك حق شكرك. سبحانك يا حليم، سبحانك يا رحيم، سبحانك يا رؤوف، سبحانك يا ودود، يا إلهنا ويا رجاءنا. اغفر ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، سرها وعلانيتها يا أرحم الراحمين. إلهنا ومولانا، نسألك أن تغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا، اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا، اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وغفرانا. اللهم خص منهم الميتين بالرحمة والمغفرة والعتق من النيران. اللهم من كان منهم في هذه الساعة في ضيق فوسع عليه يا أرحم الراحمين. اللهم ابدلهم بالحبيب حبيبا، واملأ قبورهم مسكا وطيبا يا أرحم الراحمين. أسعد الأحياء منهم، أسعد الأحياء منهم، رض خواطرهم. اللهم أعطهم ولا تحرمهم، وزدهم ولا تنقصهم، وآثرهم ولا تؤثر عليهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، ومن درك الشقاء، ومن سوء القضاء، ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته،
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة، هي لك رضا ولنا فيها صلاح، إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون الأبرار، اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون الأبرار، وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر.